أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل ولا تأكلوا أموالكم بينكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. जी. وتدلوا بها إلى الحكام حكام حكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. وتدلوا بها إلى الحكام حكام حكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة يسألونك عن الله يسألونك عن الأهلة يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج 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 قل هي مواقيت بارك قل هي مواقيت للناس والحج قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر البيوت من ظهورها
وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهور من ظهورها ولكن البر من التقوى और से सुना करें وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها بيوت وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى ولكن البر من التقوى من اتقى من اتقى ولكن البر من اتقى ولكن البر من التقوى من اتقى من اتقى من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها وأتوا البيوت من أبوابها وأتوا البيوت من أبوابها وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا الله لعلكم تفلحون दोबारा शुरू से पढ़िए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون وتدلوا بها إلى الحكام وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون
وتدلوا بها إلى الحكام حكام وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا وتدلوا بها إلى إلى ال إلى ال إلى ال إلى الحكام حكام لتأكلوا وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا وتدلوا بها إلى الحكام إلى البني إلى ال إلى الحكام لتأكلوا إلى الحكام إلى الحكام لتأكلوا وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا وتدلوا بها إلى ال إلى الحكام لتأكلوا في فريقا من أموال للناس بالإثم وأنتم تعلمون لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون يسألونك عن الأهلة يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج قل هي مواقيت للناس والحج مواقيت تبارك قل هي مواقيت مواقيت للناس قل هي مواقيت للناس والحج قل هي مواقيت للناس والحج مواقيت مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها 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 ولكن البر من اتقى ولا ولكن البر من التقى ولكن البر من اتقى ولكن البر والتقى ولكن البر من اتقى ولكن البر والتقى
ولا ولا ولكن ولا البر من اتقى ولكن البر ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها وأتوا البيوت من أبوابها وأتوا البيوت من أبوابها وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا الله لعلكم تفلحون